في المدام وجيهة مع وجيهة الجندوبي على EFM أحلى راديو. ساعتنا الثانية في المدام وجيهة 11 دقيقة. مرحبا بكم الناس الكل، مرحبا بالناس اللي تسمع فينا بالكيت في الإدارة. برشا وصلونا أخبارهم، وصلونا كيفاش يسمعوا فينا. ربي بقى عليكم الستر. اسمع دوق بيه ما تحلش، عارفك يكلمك في التليفون. اقعد هكا معنا. ما زلنا باش نحكيو اليوم على الوسواس القهري. شنو هو وشنو هي الأعراض نتاعو وكيفاش نتعالجوا منه. أكثر تفاصيل في صحتك. صحتك باي ميد بوانتيان، أول موقع طبي في تونس والوحيد اللي تلقى فيه أقرب طبيب ليك وتاخذ معاه موعد على الانترنت. تحضر معنا اليوم الدكتورة النفسية يسرى جملي. أهلا وسهلا، مرحبا بك دكتورة. مرحبا بك، عسلامة. عايشك بارك الله فيك، وجهك هكا يرتح. اليوم موضوعنا الوسواس القهري. قبل كل شيء ساعة، شنو المرض هذا؟ انتم موسوسين بطبيعتكم في كل شيء. ليه الجملة قتلتني بالضبط. المرأة قارية وتبي قتلها ولا وجهك يرتح. بيان سور وجهها يرتح. بيان سور على خاطر بسيكولوج ولا بسيكياتر راهو لازم وجهه أول حاجة يرتحك. تصور يبدا متغشش عمل كي ماشي باش يعالج لك نفسيتك. راهو زرتهم أنا برشا ديك عليه تشوف فيها. واحنا نقولوا لشكون طلعنا. يلا عنا ضياف الأولاد تريدوا كل واحد يشد كرسيه اسكتوا. الوسواس القهري. الوسواس القهري إذن هو يصنف من اضطرابات التوتر. يصيب من 1.5 إلى 2.5% من السكان في العالم. المنظمة الصحة العالمية صنفته parmi رابع مرض مثير للهانديكاب بروفيسيونيل قبل حتى من السكر نظرا لتأثيره على الحياة اليومية. واللي من الأمراض للأسف ثم ان روتار دو بريز ان شارج، معناتها المريض يبدأ يمرض تدريجيا، يوخر في العلاج، ما يعالج عادة إلا بعد 8 إلى 12 سنة. أي يحشم اللول يخاف، وهذا يعود الى نوعيه الخواطر ولا الوساوس اللي تجي في مخه. دونك يقعد يوخر في العلاج، وهذا بالتالي ياثر على الاستجابه. شنو هو الوسواس القهري؟ هو ان فيت متكون من مجموعه من خواطر نسميهم وساوس. نجم تكون افكار، نجم تكون اندفاعات، نجم تكون صور ذهنيه تصاحبها مجموعه من الافكار القهريه اللي هي تخفف من الاحساس بالتوتر. كما تنجم تكون كل فكره وحدها. هو كيفاش نقول وسواس قهري؟ هو الاصل في الشيء انه نحن كلنا هون جينا افكار نتحكموا فيها. اذا كانت تتماشى مع الاراده نتاعنا نقبلوها ونتعايشوا معها، اذا كان تتعارض مع الاراده ولا القناعات نرفضوها. في الوسواس القهري ذي الافكار تولي شنو؟ متكرره، متسلطه، مبالغ فيها، معناتها المريض يعرفها اللي هي افكار سخيفه لكنها نابعه من ذاته، تتعارض مع قناعاته بالرغم من انها نابعه منه، تقتل حياته اليوميه وتشتت التركيز والانتباه، وتدفع الافعال، قلنا نحن الافعال القهريه اللي تتداخل مع العيش اليومي نتاعو وتاثر على التزاماته اليوميه. لازمنا نعرفوا ثم بعض الانواع اللي تخليه يعدي كاريمون على الاقل ساعه. نحن باش نقولوا بارمي لي كريتير لازم المريض يعدي ساعه على الاقل يوميا وهو يقوم بالافعال القهريه، مما ياثر ضياع للوقت اللي نورمالمون يكون مخصص في اشياء اخرى. اذا فهي افكار متكرره نابعه من المريض لكن عكس قناعاته، ضيع له وقت ساعه على الاقل، تعطله في حياته اليوميه وما يلقى حتى بليزير باش انه يعمل كالافعال القهريه. شنو ما هما هالوساوس اللي عندنا انواع باش نفهموها. دونك الوساوس هذه تنجم تجيك فكره تاع زعما سكرت الباب، انا عندي هذيك يخرج ويعاود يثبت سكر الباب، ما سكروش، دبوست الغاز سكرتها، شبابك سكرتهم، ديما يتفقد. هذايا لو فيريفيكاتور. ساعات تجي خوف من العدوى، من المرض، من الاصابه بالنجاسه، وهذه نلقاو برشا سورتو الوسواس يقلق كيبدا وسواس ديني، سورتو كيبدا مرتبط بالمعتقدات يقلق. تلقاه المريض يقول لك نتوضا، بعد ما نتوضا جي لامبرسيون الماء عاود طش عليا، يعاود يتوضا ويعاود يثبت برشا مرات. ثم الصور الذهنيه هذا يبدا قاعد المريض، وهذا يجي سورتو في اماكن العبادات، يبدا يصلي قاعد في امان الله وتجي صور ذهنيه اباحيه والا صور زنا المحارم، بالتالي تعطلوا تقلقوا وتخوفوا. تنجم تكون ايضا نوع من الاندفاعات. هذه تجيك الام تقول لك راني كل من راه صغيري خاف خاصه انا باش نشدو باش نرميه، ولا جي لامبرسيون انا باش تعدى جوستومون باش تعدى في الشارع كاني باش ندز العبد اللي قدامي، ولا انا ممكن نربط روحي نرمي روحي. الافكار هذه موجوده لكن عاده عمره ما المريض يتعدى يعملها، لكنها تقعد موجوده وتقلقه وتاثر على الراحه النفسيه نتاعو. ثم زاد لي روميناتور، يبدا قاعد هكا قاعد هكا في ايميسيون وتجي شلل من الافكار، عند تسونامي نتاع افكار
فكره تجبد فكره يخمم في حاجات مش مهمه معناتها مرتبطه بالحياه بالدين بالموت وما نجمش يوقفها وبالتالي يتقلقوا في حياته اليوميه. ديزيدي نوار مثلا نقول لنا نجم نسميهم هكا ولا لا افكار معناها نجم تهدم تنجم تهدم وي من لي زيدي نوار هوني الفرق باش نفرقوا نحن اللي مثلا في الاكتئاب زاد تجي افكار كيما هكا مي دي زيدي نوار اون رابور افيك لا ديبرسيون مي هوني لي دي زيدي ما عندهاش علاقه يبدا كيف نحن قاعد في بلاتو ويخمم زعما بعد الحياه اش ثم زعما اش ثم وتقعد فكره تجبد فكره كيما ساعات الانشغالات هذه تكون مربوطه بحاجات من الحياه اليوميه كيما قلنا احنا زعما سكر ثبت كيما ساعات تكون انشغالات بحاجات كيما هكا فلسفيه ولا معتقدات تقلقوا وتاثر فيه. هذه بالنسبه للمريض كي جينا نحن المريض في الكونسلتاسيون اهم حاجه كي يجيك وسواس قهري لازمك تثبت ثماش اضطراب اخر خاطر عاده ما يجيش وحده يجيك مصاحب نوع اخر من الامراض النفسيه مع الاكتئاب بنسبه 60-80% يجيك مع الاضطرابات توتر اخرى وخاصه الرهاب الاجتماعي بنسبه 60%. ايش معناها الرهاب الاجتماعي؟ هو الخوف من انه يكون كيما هكا مثلا انا باش نبحث لكم في ايميسيون نخاف انت شنو تخزوا لي زعما نقول كلمه صحيحه ولا غلطه انت كيفاش تقيمني ما يخوش الكلمه تلقاه في العمل نتاعو ما يحبش يكون تحت الاضواء هيك نوع من الرهاب الاجتماعي. نلقاو انا يجوني برشا في الفهم يقول انا باش نعدي نخاف من المونيتور في شنو نعمل شملي فين المونيتور هذيك نحن اللي عنده رهاب اجتماعي يولي مسألة خطر المونيتور. ثم زيد نلقاوه موجود مع اضطراب ثنائيه القطبين نسبته 15% اللي هي شنو هي ثنائيه القطبين؟ ثنائيه القطبين هذا نوع من اضطرابات المزاج في انواع نلقاو في نحن انا وانت عندنا المزاج نتاعنا هكا بنسبه ليني هكا كونتينيو ساعات نفرحوا نطلعوا شوي نحزوا نهبطوا شوي. نحن في اضطراب المزاج ثم نوعين رئيسيين موجودين كي يفرح يولي هوس انا مريم العذراء انا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يولي هكا عنده افكار كبيره كاريمون مشاريع يصرف برشا يولي احتياجاته في النوم تنقص احتياجاته في الماكله تكثر والا يكتئب لا ديبرسيون اما تلقى معهم لاكسيمانياك والا ثم تروب بيبولار تيب 2 تلقى فيهم اكتئاب لكن بين الاكتئاب كي يرتفع المزاج مش كيفك اكثر شويه من اللازم وهذا بالنسبه لهم نحن مسؤول على الكرياتيفيتي معناتها نحن نقول لهم كي يجيونا مبجون نقول لهم راهو برشا علماء ثم برشا قاعده كيما تشرشل قبل سيتي ان بيبولار بورقيبه سيتي ان بيبولار مصطفى لطفي المنفلوطي جورجي زيدان الامراض هذه هي امراض تدفع الى الخلق والابداع لكن اذا كان المريض يكون متعدل في الدواء نتاعو ويعرف يستغل المرضى نتاعو ولا بالدواء مش هكاك تقول انا راه باش نولي ممتاز معناتها لازم تكون بالحرام تاخذ في دواك ما تحسن ابسوليومون سينون ثم المرضى الفصام سكيزوفريني هذول نعرفوها سكيزوفريني عندنا منها نسكت زوز في نحن نستعملوها في الجاركون تاعنا صحيح لا بتفديك احنا ما هي لطف مرضى ياسر غاف بارمي لي مالادي كرونيك وتقلق بالكدا بالنسبه 10-15% وساعات المريض الوسواس القهري كي يجيك لي زوبسيسيون نتاعو يبداو مش طبيعيين مش كيما نعرفوهم لازمك تخمم على حاجه تقول يا طلعشي سي مود دونتري قاعد يحذر ممكن في المستقبل سيتان سكيزوفرين اللي قاعد يظهر كيما هكا هذوما حاجات لازمنا نستبعدوهم نشوفوا زاد فماش ادمان نتاع ماده مخدره يجيك خاطر برشا مسكنات كي يتقلق يولي يدمن على الكحول يدمن على مواد مخدره نشوف فماش افكار انتحاريه موجوده هذوما لازمنا ونقيموا تاثير المرض هذا على الحياه نتاعو وعلى التزاماته وعلى حياته الاسريه كاريمون خاصه شكون يولي ما عادش يخرج من الدار اي سا ريبريزونت ان هانديكاب كاريمون ثم شكون وقت نحكي على مريض وني زاد نفرقوا سي با لا كليبتوماني عندي مريض يقول لي كل ما نمشي الخدمه نخاف للحاجه اللي تعرضني نهزها سي با ان كليبتومان خاطر كليبتومان يهزها ما يرتاح لما يهزها اما ذي ديما الى لامبرسيون لا قدر الله يهز دونك ما عادش يحب يمشي الخدمه ثم عندي ان باسيون زاد كل ما يرى بنته قبل يقول لي خاف نعمل حاجه خايبه دونك ما عادش يحب يلعب مع بنته ايماجين علاقه بو بنته ما نجمش يلعب معها بوها هانديكاب يولي وشنو ما اسباب المرض هذايا دكتور؟ يعطيك الصحه الاسباب متعدده اهم اسباب هو الاسباب الوراثيه ثم استعداد جيني الدراسات اثبتت اللي من 25-30% من المصابين بالوسواس القهري عندهم واحد من الاقارب من الدرجه الاولى معناتها يا اما الاب ولا الام مصاب بالوسواس القهري ثم زاد الشخصيه الوسواس القلقه مثلا نسبه 20-35% وهوني مش اي واحد عنده شخصيه وسواسه باش يقول لي انا عندي وسواس الشخصيه الوسواس عندها السمات نتاعها اليوم ناس منضبطين ناس يحبوا الكمال والدقه ناس عمليين صارمين في الاراء نتاعهم وناس غير مرنين مش بشرط هو انسان عنده وسواس قهري لكن اذا كان هالاعراض زادت ولا تشغل حيز من التفكير وتاثر حياته يوميه نحن هنا نحكيو على وسواس قهري ثم ايضا التنشئه نحن ديما نقولوا التنشئه يا اما تصلح العوامل الوراثيه ولا تاكدها
مثلا صغير عنده بوه مريض بالوسواس القهري، اما يعيش في عيله مثلا الام طبيعيه معناتها ينجم يعني يمارس كل شيء من غير ما تكون هي موسوسه سافا. اما اذا كان المليو اللي تربى فيه اغسل يدك برشا مرات تنظف، فانا نحن بالطفل هذاك باش نطلعوه عنده وسواس قهري. ايضا كي ربيو صغار خلي غادي ياكل كيف ما جاي يمسح في مريول، شنو المشكله؟ فوالا فما انتيبيوتيك من بعد كان كلي ولا كلي ولا ما نعرف خليهم كنا ناكلوا التراب احنا قبل. ليه انتم حاجه اخرى شويه ترى يا فورش تاكل التراب بالله وسواس قهري اللي عندي والله بالله لازم تمشي تعالج انت دكتوره بالله باش تخرج تهز معاك باش تعمل عليك واحد كامل دراسه. دونك الصغير ما نكثروش عليه ونعطيوه مساحه من الحريه ونعطيوه شويه مرونه نفسيه. وثم زاده ضغوطات الحياه والعوامل الاجتماعيه. من برمي العوامل الاجتماعيه مثلا نجم واحد تربى في مليو كلهم وسواس قهري، لكن كي كبر دور النموذج والمحفظ معناتها كيما يكون استاذ ولا معلم ولا جار ولا قريب يحب يقلده، ذيك عنده اهميه كبيره. والا هو تربى في اسره تبعها لكن عنده مثلا يقرا في قسم عند استاذ ديما اوبسيسيونيل، دونك ينجم نحن باغ ابرونتيساج يتعلم ويتبنى السلوك هذاك. هذه العوامل بخلاصه وبصفه عامه تؤدي للوسواس القهري. وعوامل المخطره العوامل المخطره في العلاج. العامل المخطر اهم حاجه كل ما يبدا بكري. انا بكي ما قلتلكش اللي هو يبدا بين 20 و 30 سنه، لكن عاده يبدا خاصه قبل 25 سنه، وبالنسبه للرجال يبدا بكري. كل ما يبدا الوسواس القهري بكري كل ما يكون هذاك عامل سيء في التطور مرض وفي العلاج نتاعو. ثم لو روتار دو بريزون شارج قلنا بكري من 8 ل 12 سنه باش يعدي. كل ما يوخر خايب، كل ما يكون ما عندوش ان بون سوتيان. نحن في حياتنا محتاجين مجموعه من المحافظين، الاصدقاء اللي عنا فيهم ثقه يعاونونا في الامراض يكونوا هوني موجودين. كل ما يكون انسان يفتقدهم كل ما يكون يمرض ما يلقاش الاحاطه، وخاصه في الوسواس القهري. اذا كان المرض جاي وحده من غير اسباب ادت الى ظهوره وحده، كان ساعات ضغوطات حياه تؤدي وسواس قهري، هذاك تسمى فاكتور دو بون برونوستيك. اذا كان ثم ادمان ماده مخدره زاد ادمان ماده يقلق في البرونوستيك. اذا كان ثم اضطراب الشخصيه موجود، هذه كلها عوامل تؤدي انه المريض هذايا كي يجيك تعرف اللي هو ماهوش يستجيب للعلاج بسرعه كما اي مريض. وهوني راه في العلاج نعرفوا اللي هو من اضطرابات التوتر فعلا، لكنه من اصعب انا اسميه من اخيب اضطرابات التوتر، يستحق جرعات اكثر من الجرعات الاخرى، مده علاج اطول، معناتها حتى مده تقييم العلاج اطول، ونسبه الغشوت بعد ما يتقص الدواء الثلثي المرضى يعاودوا يمرضوا. هي مرض مزمن جوستومون، وحتى بالدواء 50 الى 60 كهو بالمرضى ثم استجابه. نلقاو برشا 40% نسميو نحن دي ريزيستون. تعطي لونتي ديبريسور الاولاني تستنى 12 جمعه وتعطي اون دوز اوبتيمال اقوى من الدوزات الاخرين، بعد تبدل ما يتحسنش تعطي معاه العلاج السلوكي المعرفي بمعدل حصتين في الاسبوع لمده 6 ل 12 شهر. ما ثماش تحسن وقت نجم نقولوا سي ان توك ريزيستون، وبالفعل يشكل ان هانديكاب. وهوني نحن مش بدنا على العلاج، خلينا نحكيو على انواع العلاج. ماذا بيا اول حاجه زاده كيفاش يشخص المريض المرض هذا نتاعو، معناها كيفاش يفيق بيه بكري. خاطر انا مثلا تقول لي تحكي تسكير الباب ولا شبابك ولا حاجه نجم نرجع لها، معناها انا عندي فيها الحكايه هذه. ما تصيريش كل يوم، مش كل يوم انا نتفقد في الباب سكر والا لا ولا ما نبدا ان بو ستريسي ولا ما عندي برشا حكايات، دونك مخي يبدا ماهوش مرتب كيف ما نقولوا، ماهوش منظم. اسكو السيمتوم هذا ينجم يخليني نقول خليني نشوف روحي اسكو عندي الوسواس القهري ولا لا؟ باش نحكي زاد على الكوفيد، كونتكست كوفيد، خاطر نحن في كونتكست كوفيد كلنا ولينا تحب ولا تكره كل عندنا وسواس قهري، عندنا بوغنجه ما عادش قابلتنا بالكل ديجا، ونعقموا برشا ولينا خايفين ابسوليومون كلنا ولينا نخافوا. ولا بالعكس المنظمه الصحه العالميه تفرض علينا تو ان كومبورتمون قريب من الكومبورتمون تاع الوسواس القهري، لكن كيفاش نفرقوا بين انواع عارض وسواسي ولا مرض وسواسي؟ لازم تشوف المده، التاثير والحده. المده شنو؟ ما قداش انت تستهلك وقت باش انك تخمم في الافكار هذيا وتقوم بالافعال الناتجه عنها. اذا كان ثم ساعه اكثر من ساعه يوميا انت تعديها في القيام بهالافعال القهريه نتاع تثبت ولا تغسل يدك، فهوني عندنا مشكله. الحده نتاعو اسكو يعطلني في حياتي، يشتتني، اسكو ماخو حيز كبير؟ اذا كان ماخو حيز كبير ورالي هو اثر، اذا ثم مشكله. وثم تاثيره على الحياه الاجتماعيه والانتباه والتركيز. ثم الدي اس ام نحن الدليل الاحصائي النفسي يحط 4 كريتير اللي يقول لك اللي هي افكار المريض يعرف اللي هي نابعه منه وما نجمش يقاومها، متكرره غصبا عنه، تضيع له وقت ساعه. كما قلنا بكري il ne tire aucun plaisir كي يعمل فعل هذاك القهري، يعملوا مجبر غيان كو باش ينقص مك الاحساس بالتوتر. مثلا انا مسيت هذيا تو خايفه لا نتعدى، نعرف كمان اللي كمان تعقمت قبل نقعد نقاوم كلوت انكسور حسب التوتر، لكن مرتاحه باش تو لازم نقوم نغسل يدي.
هكاك هو الوسواس فوالا القهري. دي جيست هما يظهروا بساط اما لكن هما ريالمون ثم حاجه أي. سوجاسونت في العلاج تو. في العلاج نوعين، وهون يا ريت العباد اللي يسمعونا يفهموا اللي في الوسواس القهري لابد من العلاج الكيميائي، خاطر يجيني يقول لي علاج سلوكي معرفي، ليه لابد من العلاج الكيميائي اللي هما دويات يعني اللي هو الادويه الانتقائيه المضاده نتاع السيروتونين. علاش؟ خاطر انا بكي ما قلتلكش ثم كيميائيات الدماغ، ثم مستوى منخفض من السيروتونين مسؤول على الوسواس القهري. دونك الادويه هذه هي تعوض هالنقص نتاع السيروتونين وبالتالي تعالج المريض. الادويه قلنا العلاج من عام الى عامين، لكن الحق في المجمل ديما عامين. ياخذ دواء دي دوز دوبل نتاع لي دوز نعطيوهم الاخرين، وباش نقيموا نحن التحسن نتاع المريض ثم اون شال نستعملوها باش نقيموا ثم نسبة تحسن باش نقولوا المريض تحسن، ولكن نجم نقيم الدواء نقول الدواء هذا يعطي مفعول كان من 2 إلى 3. نبدا في العلاج تحسن بنسبة تحت الدواء ب 50-60% مع احتمال انتكاسات بنسبة ثلثين كي قصان الدواء. نزيدوها العلاج السلوكي المعرفي اللي هو العلاج السلوكي شنو؟ هو أن نقوم بتصحيح أخطاء التفكير. فوالا اللي تؤدي للافكار القهريه هذيا وتؤدي للانفعالات ناتجه عنها، خاطر نحن ديما شو نقولوا اي انفعال هو ناتج على فكره، اذا لابد من تصحيح الافكار. هو لازم يكون عندك درايه شامله، على خاطر المرضى اللي يجيك المريض باش يحكي لك واخي بالمرضى الصعاب اللي كتجيبش نقشهم من ناحيه دينيه، خاطر يتقلقوا بالكدا لي زوبسيسيون ريليجيوز من لي زوبسيسيون الخايبين، لي زوبسيسيون سيكسوال يقلقوا، لي زوبسيسيون اغريسيف. هذوما ثلاثه انت بالي باش ناقش يقول لك راني باش نقتل بنتي يا دكتور معناتها فصلي، لازمك تعلقه عندك باش تقنعه. شو تعمل؟ هو لازم كي يجيك المريض تفسر له الحاله، شطر العلاج هي المعرفه، يفهم المرضى عنده، يفهم لي بوسيبيتي ثيرابوتيك باش ما يكونش بعد عنده توقعات اعلى شويه من اللي انا ممكن نوفره له انا والعلاج نتاعي، ومن بعد نعملوا برنامج واضح لازم يفهم اللي هو شريك فعال فيه مع بعضنا، خاصه ما شكون يجيك يحب انت تحلوا المشكله، يقول لك عمل لي ثيرابي، في بالوش الثيرابي هي يلزم فيها كل مريض عنده قدره على النقد الذاتي وقدره على الاراده والتغيير، ومعناتها كي يروح للدار ينفذ التمارين هذوك. تحدد المده، تحدد الاهداف وتفصل له كيفاش، وبقدره ربي المريض يسوغا غيري ان شاء الله. غيري بلوز او موا effectivement نقولوا لا غيريزون تاع فوالا اي، لكن على الاقل يتحسن شويه، نفسيته ترتاح، ما يكونش ما يوليش هذا عائق في حياته، يولي عادي كما الناس الكل. فما توسويس موجود، انا ديما نقول عبد موسوس نتاع نظافه ولا موسوس في حاجات او موا الدوزاج يبدا نجم تتحكم فيه. هو راهو جهه تو نحن في التيوري يقولوا لنا كي قالوا لنا لي دو تيار واحد، اما ريالمون على ارض الواقع الحق ثم دي ريزولتا. معناتها عندي مرضى بعد شهرين يتحسن، ثم شكون معناتها لحد الان جي با او دو ريشوت، معناتها مش ندير حاله صافي 3-4 معناتها عندي اقوى اكثر مرضى طولت معهم 3-4 مي ثم دي ريزولتا. نحن ديما نقولوا المريض نحبوا نعطيوه الموجود، مي كمان راه ثم امل في العلاج وثم تحسن وثم دي باسيون كي غيريس ويلقاو حياه طبيعيه كما قبل. شكرا لك دكتوره، يعطيك الصحه. دونك تفقدوا رواحكم بعد الاولاد. عندي سؤال ان شاء الله خير. العباد اللي تبدا بيرفكشنيست معناتها تحبك اللي تكون فريمون كلكو سوا في الخدمه ولا في حاجات تحبها، هذاك ينجم يكون نوع من انواع ديك لا بيرسوناليتي اوبسيسيونيل. نجم تكون المرض هذا لا ماهوش وش قهري، هذه الشخصيه لوبسيسيونيل. سو سون دي جون بيرفكسيونيست. الحمد لله يا رب. شوي وجهك صفار وعرقت مش خايب بيرفكسيونيزم راهو حاجه باهيه، الانسان لازم يعرف في تو ديشيك مهم شويه، واللي مش كل شيء لازم يكون منظم. انا ما نحبش لي شيك، ريت في الدنيا دي باش تعيش ساعه يعني زغلت صايب شي تبحث على المثاليه، اما راهو مستحيله. فوالا أنري فورت يقول الخطأ هو فرصة مثالية للتعلم وإعادة الخطأ اللي قمت به مع المحاولة بطريقة أذكى. دونك نحن نتعلموا من الأخطاء، فمش إنسان مثالي تولد. الحمد لله يا رب. الحمد لله. بالنسبة بليا هو تحل ديبات بالنسبة بالحق أنا بالنسبة للأطفال أنا خاطر سيئ ديما نسأل على ولدي. عندك الحق والله. بالنسبة للأطفال مثلا فما صغار في عمر معين 9 سنين 8 سنين منطق الكومبيتيسيون ما يحبوش على خاطر يخاف لما ما يكونش باهي، يخاف لما يجيش الاول، يخاف لا يغلط، ما يحبش العباد تغزر له كأنه هو ما نجحش في العمليه هذيك في عمر معين. اسكو الحاجه هذه تنجم تنفلونسي معناتها لا معناها تنجم تتنحى، تنجم تولي في بلاصتها حكايه اخرى، معناها يتعلم اللي كومبيتيسيون راهو حاجه باهيه في الشخصيه هذاك الكل. احنا اون بالعكس نقولوا ما لازمناش نعلموا صغار ونربيهم في بيئه تنافسيه، لازمنا نعلموا صغير نحن نحبوه ونقبلوه كيما هو كان ومهما كانت النتائج نتاعو. لا ولا توا نحن نعلموا في لي بارون اللي لي انتيليجونس سون ديفيرونت، مش كان الانتيليجونس في القرايه، ثم الانتيليجونس ايموسيونيل، ثم ارتستيك، كل واحد. انا ديما نقول فوالا
كل واحد ربي شنو عطاه الموهبه نتاعو. سي فري هو مطالب يكون عنده مستوى معين من الثقافه والعلم باش يخولوا نهار اخر باش خاطر زاد ان سبورتيف مثقف باهي، ان ارتيست مثقف باهي، مي مازمش صغار الكل يجيبوا 18 معدله، مش صغار كلش عطاو دي انجينيور دي افوكا، كل واحد وين باش ينجح. اما شنو لازم نعلم صغيري لو جوين الموهبه نتاعو باش نحافظوا باش يتميز فيها، نعلموا انه يقرا يبذل مجهود نتاعو، يلزمو يبذل مجهود والريزولتا بو امبورت، il n'est pas censé يكون الاولاني في القسم، بالعكس احنا زي نصلحوا فيها هذه الاخطاء التفكير والاخطاء نتاع لي بارون. ان انفون يخمم هكا سيت اون بون شوز معناتها. انا زاد عندي صغار نشوفهم معناتها في الانتوراج نتاعي كي تبدا لهم اقرا قول لهم ماما ما تسالش راني بعد باش ننجح، واحد من غير ما اقرا معناتها ليسونسيال بور موا سورتو ان انفون حتى لاج دو 12 ans الحق يدوا تيتر هورو، يلزمو يلعب، يلزمو يعمل سبور دي اكتيفيتي، والقرايه اكيد مهمه اما مش لازم تكون الاولى نتاع القسم. داكوردو شكرا ليك، ما حشناش بالاول تاع القسم، حشنا بصغير يبدا ايبانوي شيخ مفرهدوي. ليه جوست عديو تخلصوا سي الكونسلتاسيون. عندي انا تو انت مع الدكتوره من بعد. فوالا هو الاسيستون. يعطيك الصحه. شكرا ليك دكتوره يسرى جملي طبيبه نفسيه، شكرا ليك على المعلومات الكل، شكرا ليك يفضلك على الموضوع المهم والمهم جدا. نحن نمشي وقايت هذايا فاصل صغير ونمشيو موزيكا وراجعين مع وجيه الجندوبي على EFM أحلى راديو. هذا منصف عبلة كان معاكم في الأغنية الشهيرة متاعه ياسر محلاها. عزلني واضرب الكف. عمركم ما قلتوها؟ عمركم ما قلتوها؟ لا جامي جامي. اوكي ندخل في الموضوع. يلا يا سيدي تبداو تستناو فيها بالطبيعه كل نهار ثلاثة وكل نهار خميس. منى السعيدي تعطيكم النصائح في التغذيه ما بين الماكله ما بين الحشيش والعشبات وبرشا برشا برشا حاجات تلقاهم مع منى السعيدي في بصحتك. صباح النور. صباح النور. اهلا وسهلا. عايشك لاباس؟ يا سيدي من دكتور لدكتور. سبيطار مش ميسيون. علي نصائح يا اخي قاعدين يجربوا فينا في الدواء ولا حاجه. دكتورة ما احلاه احنا ننفعوا، احنا نحبوا ننفعوا الناس، نجيبوا لهم احسن ما فما صحيح باش ينفعوهم بالنصائح نتاعهم. صحيح نفدلك انا الدكتوره منو ما نحسش طبيبه معنا منو سي ولات منو عايشك هاي اليوم باش نحكيو على المشروبات والتيزانات والحاجات اللي يحرقوا الدهون. ديما يسالوني يقولوا لي قل لي اعز تغنور ناخذه من الفارماسي، اعطيني اعز وصفه مشروب يحرق الدهون، ديما اعطيني اي فوالا اعطيني اعز حاجه. اليوم قلت علاش ما نعملوش مشروبات معناتها في الدار وحدنا اباز دو بلانت ودي زيبيس اللي يعاونوا اول حاجه ينقصوا من الشهيه ويسرعوا سامحوني في عمليه الحرق. بالنسبه بيان سور للناس اللي تعمل في دي ريجيم ويلوجوا على دي درينور اوليو كو باش تشريوا درينور من الفارماسي. انا اليوم باش نعطيكم وصفات في صعيوف هذاك بتاع الفارماسي. في صعيوف مازال ما عمل شيء. غالي زاد وغالي. لا مازال ما فما شيء. 50 جرام ما هبطتش وساوي بقبقت وشربت والدنيا كل فما شيء هكا ولا هما فما الحقيقه دي درينور باهين اباز دو بلانت فما معناتها مو لازم الريجيم يتبع زاده مش درينور. يعطيك الصحه هذيك علاش انا قلت لي درينور اللي باش نعطيهم يلزم تعمل معاهم ريجيم. يعطيك الصحه فوالا. هما 5 وصفات مشروبات لحرق الدهون. نبداو بالوصفه الاولانيه. نجموا تاخذوا منها كاس قبل الفطور وكاس قبل العشاء، هاكا منها كوبفا منها تعاون بالطبيعه في الريجيم. نبداو الوصفه الاولانيه باش ناخذوا نص سيترامي. بالنسبه للوصفات اللي انا اخترت باش نحكي عليهم الكل راني حطيت فيهم النعناع على خاطر يسهل عمليه الهضم ولا خاطر زاده معناتها يبنن لانفوجيون. معناتها اذا كان انت عندك حاجه من الحاجات اللي انا باش نحكي عليها ما تعجبكش ولا ما طعمها يظهرلك هكا قوي شويه، النعناع راهو يلطفها. يعطيك الصحه يعطيك مطعم بين على الاخر. دونك لانفوجيون الاولانيه المشروب الاولاني فيه نص سيترامي باش تقايد كوتش خاطر يخدم ويعطيهم لله. اي نورمالمون والله العظيم بعد نقول انا استغلال فاحش للبرنامج الكل. والله استغلال فاحش لمدام وجيه في كل شيء مع لي روبريك الكل. مانيش مسامح. دونك عندنا نص سيترامي، عندنا مغرفه صغيره تاي اخضر، وتو من بعد في ساعه نحكي لكم شويه على الفوائد نتاع كل مشروب. دونك نص سيترامي، مغرفه صغيره تاي اخضر، وعندنا مغرفه صغيره اكليل، وعندنا مغرفه صغيره نعناع شايح. باهي هذوما مرحيين.
هذوما كليل ولا حاجة كليل اذا كان عندك مرحي شايح والا اذا كان عندك هكا عود كليل ما يسالش حتى على روحك كيما تحب. بالنسبه للتاي حكينا عليها قبل ونعاود نحكي اللي هو فيه مضادات اكسده اللي هما الكاتيشين والتيين اللي هما يعاونوا باش ينشطوا اكل الميتابوليزم ويخليوك تحرق بالكدا. دونك الكليل يسهل عمليه الهضم والنعناع زاد باغمي الحاجات اللي يسهل عمليه الهضم. بالنسبه للانفيوجن تاعنا طريقه التحضير لازمني كمان نفسر لكم انكم راكم باش تغليوا الماء وبعد ما تغليوا الماء تحطوا المكونات وتغطيوهم 15 دقائق ومن بعد تصفيوا وتشربوا. عمركم ما تغليوا الا حشيش والا الاعشاب في الماء يعني يفقد القيمه نتاعو. القيمه نتاعو فوالا. المشروب الثاني باش نحطوا فيه عود القرنفل. عود القرنفل دونك كالعاده نص ايتر ماء كعبتين عود قرنفل خاطر قوي اي وباش نحطوا معاهم ورقتين رند وباش نحطوا معاهم غرفه صغيره نعناع شايح. باهي عود القرنفل من الحاجات اللي تقوي المناعه اللي يعمل ديتوك زاده في البدن دونك ينظف البدن من السموم يسهل عمليه الهضم. فوالا الرند غولاكسون على الاخر هذاك في لي زانفيوجن. هكا انا حطيت لكم كعبتين عود قرنفل اذا كنت تحب تحطهم كعب والا تنجم فما شكون راهو يحب يرحي عود القرنفل كيما تحب اعمل كيما تحب. دونك هذيا زاده الوصفه الثانيه نتاعنا. الوصفه الثالثه نص لتر ماء عود قرفه. اكتب كوتش فاتتك حاجه قول لي نعاود لك. مريقل فاتتك حاجه ارجع الاي اف ام تي في. عنا عود قرفه وحكينا على القرفه اللي هي تعدل نسبه السكر في الدم على الاخر واستوس كوب فان باش نحطوا فيها زاده مغرفه صغيره ميراميه. الميراميه راهي باهيه للسيكل معناتها تنظم الدوره الدمويه معناتها السيكل منسترويال بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل في الدوره الشهريه وحكينا عليها قبل وقت اللي حكينا على هرمون الحليب. راهي بالنسبه للناس اللي تعاني من ارتفاع هرمون الحليب راهي الميراميه استوس هايله على الاخر. فوالا دونك عندنا كوتش عود قرفه مغرفه صغيره ميراميه وعندنا مغرفه صغيره نعناع شايح. فوالا هذه الوصفه الثالثه. نتعداو توا للوصفه الرابعه باش كهاو يزي اكتب بعد هذا من عندك اكتب فقط تعمل انت مو اكتب باهي الوصفه الثالثه المشروب الرابع سامحوني فوالا هاك تتبع ورقه جديده باش نحطوا فيه ترانش زنجبيل فرشك باش نحطوا فيها قشره الرمان وباش نحطوا فيها مغرفه صغيره نعناع شايح. قشره الرمان راهو تتباع خارج اوقاتها معناتها صحيح احنا ما عادش فما توا رمان اما راهو موجود يبيعوا اللي يبيعوا التوابل تلقى عندهم قشره الرمان. الزنجبيل فيه برشا مضادات اكسده يقوي المناعه ومعروف على الاخر راهو بالنسبه للناس اللي تحب تحرق معناتها في الريجيم. قشره الرمان كانت تتفكر حكينا عليها قبل وقلنا باهيه برشا للغاز سورتو باهيه للقرحه في المعده وباهيه للناس اللي تعاني من الكرش سورتو راهي قشره الرمان هايله على الاخر. دونك هذه الرابعه. الاخرانيه اللي باش نختم بها واللي هي السهله نتصور المكونات انا اخترت الحقيقه مكونات سهلين موجودين في كل دار ما حبيتش هاكا نصعب عليكم. يعطيك الصحه. الخامسه والاخرانيه باش نحطوا فيها مغرفه صغيره كمون كعب. حكينا قبل على الكمون نحطوا فيها مغرفه صغيره. طلعت غلطه انا في الاخر قلت الكمون يعمل لي معتي سي با فري. طلعت غلطه في حاجه اخرى. اي سي با فري بالعكس هو باهي للي غاز اكزاكتومون ليه خاطر انا نخلطوا بحاجات اخرين دونك فقت اللي الحاجه اللي نخلطوا بها هي اللي مقلقه. بالعكس باهي برشا للي غاز. دونك عندنا كالعاده كلهم نص لتر ماء هاكا عندنا مغرفه صغيره كمون كعب مغرفه صغيره بسباس كعب وعندنا مغرفه صغيره مرتقوش خارق العاده. المرتقوش قولوا لي علاش مرتقوش به برشا الريتونسيون دو للناس اللي عندها احتباس الماء في الجسم وتحب على حاجه دغينور وتنظف وكل شيء به برشا. وبالنسبه للناس والنساء سورتو البنات اللي يعانيوا من مشكله تكيس المبايض راهو مرتقوش انصحهم كوتش بالمرتقوش به برشا. البنات اللي يجيوك غاديك السبور فوالا. وعندنا الكمون بيان سور قلنا به للي غاز ومن الحاجات زاد كيف اللي تنشط الميتابوليزم. فوالا دونك هذم 5 مشروبات تعاون في حرق الدهون دي دغينور ناتوريل تعملوهم في الدار.
اعز واحد الكلهم باهين خاطر باش يسالوني السؤال هذا انا هو خير انا هاكا عطيتكم اللي ما يحبش القرفه عنده الكمون اللي ما يحبش الكمون عنده الزنجبيل اللي ما يحبش الزنجبيل عنده التاي هاكا 5 وصفات اختار لانفيوجن والا المشروب اللي يعاونك واللي يعجبك واعملوا في الرجيم نتاعك وقولوا لي من بعد شنو حويلوا اللانفيوجن نتاعكم شنو عطات فوالا حاضر دكتوره يعطيك الصحه شكرا لك منى السعيدي خبير التغذيه حاجه سهله المواد الطبيعيه موجوده تلقاوها باختو ماهيش كل حاجه اللي باش تقعد تفركس عليها عشبه ساعات تعطينا عشبه من العشبين ندور عليه جمهوريه تونسيه كنا تلقاها لا محل ما تتعب على خاطر بعد يبقى سعيد يعمل زياره فش يا رسول الله شكرا ليك نقول لك بون ويكاند عايشك ان شاء الله نتقابلوا قدرة ربي نهار 3 ان شاء الله بقدرة ربي ان شاء الله في نصائح اخرى دكتورة مفيده منو. كيف العاده عايشك نحن ما زلنا مواصلين معاكم نمشيو فاصل صغير ونرجعوا مع اخبار النجوم مع جوزيف برشا جو راديو باش نشوفوا في المدام وجيها توا الاحداث 48 دقيقه شنو صار مع الفنانين في العالم عند العرب عند التوانسه الكل نلقاوها عند جوزيف زابينج حكيتوا لي قلتوا لي سعد المجرد صار لي ساعه والحاجه تبدا ساعه باش تعطيوني خبر ونبدا كيك نمهمش سعد المجرد قلت يطلق حمله المليار احكي لي شنو باش نحكي لك انا وجوج الاخبار اليوم يهموا شويه العباد لانه نحن قررنا انا وامين ابو غنجه انه نعملوا حمله حتى نحن الاغنيه نبداو بالاخبار خلينا نفسر لكم الاخبار قبل سعد المجرد جند لي فان نتاعو الكل على لي ريزو سوسيو الكل مواقع التواصل الاجتماعي تويتر انستغرام يوتيوب فيسبوك مهبط انه لازم اغنيته هذيك انت معلم واحنا منك نتعلم ما نمشي علمنا حتى شيء خاطر باش نعملوا له قصه عربي باش يطلق حمله المليار مشاهده على يوتيوب لازمكم التوانسه الكل تو تركزوا معايا بالكدا وتسمعوا الحكايه هذيا هو تو الاغنيه في 895 مليون مشاهده على يوتيوب الاغنيه هذيا غير هبطت في 2015 نحن عندنا اغنيه تونسيه هبطت عامين من بعد في 2017 عامله 710 مليون فيو على يوتيوب هي اغنيه بالتي وحموده نسمعها يا ليلي ويا ليلى وش باش نشكي لك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمه حب انتي وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي قولي ذكراني مخنوق ومنك طالب اسماحي هما كلهم وحله سهل على الاخر نحن فريق المدام وجيهه وبرنامج المدام وجيهه على اي اف ام نطلقوا حمله بالتي سكر المليار يلا المليار بالتي لازم يسكر المليار وتصبح لهنا اكثر اغنيه عربيه توصل اكثر اول اغنيه عربيه توصل للمليار مشاهده على يوتيوب سهل برشا سهل على الاخر العباد اللي تسمع العباد اللي تتفرج تو على الفيسبوك الفيديو ولا قاعدين يتفرجوا على انستغرام ولا يتفرجوا على اي اف ام تي في سهل على الاخر ناس كل ندخلوا لليوتيوب معناتها نسمعوا اغنيه يا ليلي يا ليلى كان لازم حطها اون بوكل نهار كامل معناتها قيدوها الفيديوهات ورا بعضهم نوصيه واصحابنا والجاليه اللي برا من تونس وكل شيء انه نحلوا الاغنيه نتاع بالتي وحموده يا ليلي يا ليلى ونوصلوها المليار قبل سعد المجرد هذا تحدي من المدام وجيهه واذاعه اي اف ام الكل التوانسه باش تصبح اغنيه تونسيه الاولانيه عربيا توصل للمليار ونحن معاملين على التوانسه الكل لهنا في اف ام ديجا عفيف وكل حلوا اليوتيوب وبدينا ندوروا في الاغنيه سهل على الاخر نعاود مره اخرى تدخلوا لليوتيوب تحطوا اغنيه بالتي وحموده يا ليلي يا ليلى نوصلوها 710 مليون فيو هي توا نوصلوها قبل سعد المجرد للمليار واضح يا ليلي ويا ليلى وش باش نشكي لك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمه حب انتي وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي قولي ذكراني مخنوق ومنك طالب اسماحي
فوالا انا متاكد مش باش يخيبونا سي التوانسه. بون انا عملت وحطيتك البوس هذاك. تشوف توانسه يحبوا تحدي. بلادهم على الاخر تحدي. بالحق ويحبوا ناسهم والكل وابخي تو بالتي فنان تبارك الله طاير تيران. طاير تيران توصل الاغنيه نتاع بالتي توصل مليار. نوعدوكم عندي انا الحكايه نجيبوا بالتي بحذانا يعمل معنا مدام وجه. نوعدكم انا نوعدكم انا دونك نحكيو على بريتني سبيرز. شكون ما يعرفش بريتني سبيرز الفنانه الامريكيه. اي لازم نرجع بيكم ل 2007 وجه ربي يهديك. لازم نرجع بيكم ل 2007 وين شفنا بريتني سبيرز في فيديو. كانت تتذكر وقتها قرعت شعرها في فيديو وبعديك دخلت بالكرهبه في باباراتزي. الناس كل مش باباراتزي بتاع الحوار باباراتزي غاديك حقاني نتاع امريكا. دخلت في كرهبه وحياتها نوعا ما دخلت في حيط كما نقولوا نحن. وكاريرها زاده اللي معناتها كارير اللي عملتها وحب الجماهير في امريكا وفي العالم من وقتها. بطلت الفن نوعا ما معناتها بريتني سبيرز دخلت في حياة صعيبه معناتها ودخلت للسبيطار زاده. دخلت عملت علاج نفسي قعدت برشا في السبيطار وهذيك تسمى معناتها في لغه الفنانين لا ديسونت او زونفير معناتها مشخصينها الامريكان. هذه صارت لبريتني سبيرز في 2007. المشكله اللي باش نحكيو عليها انه وقت اللي صارت لها هذه التعكرات الصحيه وكل شيء المحكمه حكمت انه بريتني سبيرز ما عادش تنجم تتصرف في اعمالها وفي حياتها وكل شيء. وكلت بو بريتني سبيرز اللي ولا هو معناتها اللي لاهي بالافاريات نتاعها وفلوسها وكل شيء. اما بريتني سبيرز اليوم رجعت لاباس معناتها وفي حاله جيده وستابل وتطلب انه يسقط الحكم. هي ديجا خسرت الجارد نتاع صغارها ديجا في الحكايه هذيا وتطلب انه يسقط الحكم اللي بوها هو اللي يتحكم في كل شيء. ما تتصور حتى باش تمشي تجبد فلوس بريتني سبيرز لازم بوها يصحح. ما فهمت دخلنا في حاجات اخرى. اما معناتها شنو اللي شادد بوها انه ما يسيبش الحكايه هذوما هم اللي $1,000,000 اللي في الكونت الفلوس معناتها. خرج دوك على نيويورك تايمز معناتها الباج واليوتيوب وكل تنجموا تلقاو على نيويورك تايمز يفسر الحكايه بالتدقيق. ومن وقتها خرج الهاشتاج فري بريتني باش بوها ما عادش يكون المكون نتاعها. دونك تراند في امريكا الهاشتاج هذا. بريتني سبيرز في حرب مع الوالد نتاعها والحكايه نتصور مازلت مطول. به نكملوا اخبار النجوم باخبار باهي برشا. الفيلم التونسي الرجل الذي باع ظهره لوم كي فوندو سابو للمخرجه كوثر بن هنيه بري سيليكسيوني للزوسكار. يا سيدك بن سيدك مازال ماهوش سيليكسيوني اما من 93 فيلم ولا في مقترح من 15 الفيلم اللي يقعدوا 5 في الاخر اللي باش يشاركوا في الاوسكار نتاع احسن فيلم اجنبي. النوميناسيون نعرفوها نهار 15 مارس الجاي معناتها نعرفوا شكون 5 افلام اللي باش يلعبوا على الاوسكار هذايا. ونهار 25 افريل هي لا سيريموني ديزوسكار. ان شاء الله كوثر بن هنيه تربح الاوسكار نتاع احسن فيلم. ان شاء الله الفيلم العربي الوحيد اللي بريسيليكسيوني كوثر بن هنيه. وفما زوز افلام افارقه معناتها نحن توانسه. وفما فيلم من الكوت ديفوار وهو راهو ربح سيناريو احسن فيلم في ستوكهولم فيستيفال نتاع ستوكهولم. فيلم كوثر بن هنيه وفيلم واحسن ممثل في الفيستيفال دو فينيز. هو اول لون ميتراج تونسي يوصل للمرحله هذه في ليزوسكار. اما ماهوش اول لون ميتراج ماهوش اول فيلم لانه فما كور ميتراج تونسي اسمه براذر هود للمخرجه مريم جابر وصل حتى للنوميناسيون معناتها وصل للسيريموني دي زوسكار. للاسف ما ربحش وقتها. ربح فيلم امريكاني في احسن كور ميتراج. ودونك نستناو 25 افريل 2021 ونستناو مش 25 افريل نستناو 15 مارس باش نعرفوا اسكو سيليكسيوني الفيلم تاع كوثر بن هنيه ولا. انا نتصور سيليكسيوني لانه ربح برشا جوائز اخرى سيناريو في التمثيل. فوالا ربح برشا جوائز اخرى. نتصوروا باش يكون سيليكسيوني في 5 افلام اللي باش يلعبوا على التيتر هذايا. نهار 25 افريل سيريموني ديز اوسكار. ان شاء الله تونس تهز اوسكار. نحن عندنا توانسه هزوا اوسكار قبل
ولا وجوج تعرف انت ولا عندنا توانسه ما هزوش لا عندنا توانسه هزوا دي سيزار اما دي زوسكار دي زوسكار ليه صحيح دي سيزار في فرنسا نتاكد من المعلومه اللي نعرفوا ليه لا ما هزوش توانسه دي زوسكار اما هزوا دي سيزار زاد كوميم معناتها سي اون كومبيتيسيون بريستيجيوز في السينما ان شاء الله اول تونسيه تهز ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله وهذا يشرف بالطبيعه التوانسه الكل والسينمات التونسيه والمبدعين التوانسه ان شاء الله الكل كيما راهو عندك واش بارك الله فيك في شكرا ان شاء الله علاش ليه اوسكار علاش ليه ولا سيزار ان شاء الله نحب نعطي خبر انا مع اخبار نجوم لكن خبر تونسي مسرحيه اسمها اسم الاب ان شاء الله باش تكون موجوده في قاعه الفن الرابع نهار الجمعه 12 فيفري مع الاربعه ونهار السبت 13 فيفري الأربعة ونهار لحد زادة في نفس التوقيت. أنا راو نفرح ياسر كيف نسمع خبر للمسرح. الإخراج مروة مناعي، يمثل فيها زينب هنشيري، مريم بن يوسف، عبد الحميد نوارة، سليم الذيب وعديب حمدي. عديب حمدي دونك موافقين ان شاء الله الاولاد. رجعت العروض المسرحيه الثقافيه الفنيه وهذا حاجه تفرح برشا برشا برشا. نحن يا سيدي في 11:58 دقيقة شارفنا على نهاية البرنامج. نحب نعطيكم فيسع الريزولتا نتاع السونداج اللي السؤال نتاعو اليوم: هل باش تحتفلوا سنة بعيد الحب والا لا؟ 19% فقط قالوا ايه بالطبيعة، 81% قالوا لا. ايه لي كومنتير نتاعكم بالطبيعه؟ وين الحب؟ ما فماش حب ولا لا؟ الحب ما يلزموش نهار، يلزموا كل يوم يتجدد وكل يوم يتربى معانا. كانت معاكم المدام وجيهة والفريق نتاعها الكل. نخليكم تسمعوا ام كلثوم ونقول لكم ان شاء الله نتقابلوا غدوه في نفس التوقيت. شاهيه طيبه وبرشا بوسات.